السلام عليكم. هذا الفيديو غادي تشوف فيه لابارتي الزوجة من ليكزامان تاع راتراباج 2016. دونك شنو كنشوف فيه؟ عندنا واحد السوسيتي ليكزيرسيس 2. شنو فيه؟ واحد سوسيتي انونيم اميكسا سوسيتي انونيم d'un capital de 2 millions de dirhams a été constitué le 14/4/2010. Le capital est composé de 20 000 actions de 100 dirhams de valeur souscrites en numéraire. À la constitution, les actionnaires ont été appelés à verser le 1/4 des 10 montants dans un compte bancaire ouvert au nom de la société. Donc, on dirait la promesse d'apport, on va نشوفوا libération. شنو عندنا هنايا لو كا عندنا غير لي زابور اون نيميرير دونك سي با لا فين باش نديرو ديك الطابلو ديال الفونتيلاسيون انتر لي زابور بيغ سامبل لي زابور ا تيتر اونيرو دونك غادي نديرو ديريكتومون نتاع الاخر البروميس دابور ليكريتور نتاع البروميس دابور ليكريتور نتاع البروميس دابور شحال شنو كنديرو فيها ديما كنديرو داك الكونت تاع 34 61 اللي هي اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اللي شنو كنديرو فيه المونطون كنديرو فيه هذيك لا بارتي اللي غادي يجيبوها لي زاكسيونير في لا كونستيتيسيون. هنا شنو قالنا؟ هاي شنو قالنا؟ اون فيرسي اون ايتي ابلي ا فيرسي 1/4 دي 10 مونطون او كونت بانكير. دونك غادي يجيب 1 على 4 من الكابيتال اون نيميرير اللي هي شحال 2 مليون ديفيزي بار 4 ولا 1 فوا 1 1/4 غتعطيك 500,000. دونك هذاك الشيء اللي جينا درنا هنايا في 34 61 درنا المونطون تاع 500,000. هذا هو لا بارتي اللي غادي نجيبوها في لا كونستيتيسيون. كنديرو الكونت ديال 11 19 اللي هو هذا كونت 19 اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي. نو ابلي غير السميات ديالهم كيعطيوك يعني شنو كدير فيهم. نو ابلي كنديرو فيها هذيك لا بارتي اللي مازال ما درنا لها لابيل. حنا شنو درنا لابيل في لا كونستيتيسيون درنا ل 1.4 من الكابيتال اون نيميرير دونك 3 على 4 اللي بقات مازال ما درنا لها لابيل غادي نديروها تما في كابيتال سوسكري نو ابلي اللي هي 2 مليون فوا 3/4 غتعطيك 1,500,000. وهنايا في 11 كابيتال شنو كنديرو فيها؟ كنديروها فيها 2 مليون اللي هي توتاليتي نتاع دوك الاخر الكابيتال اون نيميرير. دونك فوالا هيا في ليبيلي كنديرو البروميس دابور ونقدروا نديرو الحساب هنايا ابور اون نيميرير. تقدر بحال مثلا دير هنايا ابور اون نيميرير ابلي اللي درنا لابيل اللي هي 220,000 اكسيون فوا 100 درهم فوا 1/4 تعطيك 500,000 اللي هي اللي درنا لها البروميس درنا لها لابيل. غادي نجيو نديرو لي كريتير الزوجه اللي هي نتاع ليبراسيون نمشيو نشوفو في لي انفورماسيون كومبليمونتير باش كنعرفو شنو عندنا في الاخر. لي انفورماسيون تاع ليكزيرسيس حنا شنو قلنا ابلي ا فيرسي لو 1/4 دي 10 مونطون دون ان كونت بانكير دونك خصهم يديرو ليبراسيون تاع 1 على 4 من الكابيتال نيميرير اللي هي 500,000 au nom de la société. Cependant, les actionnaires ont versé un montant de 800,000. بلاصة ما يفيرسيو غير 500,000 فيرساو شحال؟ فيرساو 800,000. دونك ديك البلوس نتاع 300,000 اللي زايده على 500,000 كتسمى فيرسمون اوتيسيبي. كتسمى بحال واحد الكريدي دوك لي زاكسيونير كيعطيوها لا سوسيتي. دونك فيرسمون اوتيسيبي واحد الفيرسمون قبل ما توصل لا دات ديالو كيديروه اللي هي شحال 300,000. دونك غادي نمشيو نديرو ديك الاخر في الليبراسيون. في الليبراسيون شنو كنديرو في الكونت في الدي بي 51 41 بويسكو دابا عندنا غير لي زابور نيميرير 51 41 بمانا مونطون ديك لا مونطون توتال اللي جابوه اللي هو شحال جابوه هما لي زاكسيونير اون فيرسي ان مونطون دو 800,000. دونك هذيك هي اللي غادي نديروها في الدي بي. في الكريدي شنو غادي نديرو المونطون ديال 34 61 ديما هذا المونطون تاع 34 61 خصنا نانيليوه كيكون عندنا في الدي بي كنوليو نديروه في الكريدي باش كتانيلا ديما كنديرو كونتر باساسيون باش كتانيلا ليكريتور. دونك 34 61 بمانا مونطون ديال 500,000 اللي كانت عندنا هنايا في الدي بي. ها هي كانت عندنا تما تمشي على سوري. دونك فوالا كانت عندنا 500,000 في الدي بي كنوليو نديروها في الكريدي باش كنانيليو داك المونطون هذاك الكونت. شنو باقي عندنا واحد 300,000 نتاع البلوس اللي كان خصهم هما يجيبوا ليبراسيون نتاع 500,000 مي هما جابوا نتاع 800,000 دونك كاين واحد 300,000 زايده اللي هي شنو هي واحد فيرسمون اوتيسيبي اللي فين كنديروها 44 68 اوتر كونت داسوسيي كريديتور شحال كنديرو فيها 300,000 نتاع الفيرسمون اوتيسيبي. دونك هذه هي ليكريتور نتاع الاخر نتاع الفيرسمون اوتيسيبي. باش نشوفوا لي انفورماسيون كومبليمونتير. عندنا les frais de constitution de 9,000 dirhams sont réglés par chèque bancaire. Le cas الاخر دونك هيا عندنا واحد الفري دو كونستيتيسيون اللي خصنا نخلصوهم اللي شحال هي 9,000 درهم
دونك فوالا. نجيو هنايا شنو كنديرو فري دو كونستيتيسيون اللي هما واحد فري دو كونستيتيسيون تاع لا سوسيتي اللي هي 21/11 بشحال ب9000 درهم. و في الاخر في الكريدي شنو كنديرو واحد الموين دو بايمون 51 41 لا بنك حيت قالك باي با لا بنك. دونك حنا درنا الفري دو البايمون دي فري دو كونستيتيسيون. غادي بقى لنا نشوفو لي زانفورماسيون اخرين. عندنا le 14/7/2010 la société procède à l'appel du deuxième quart qui doit être versé au compte bancaire de la société au plus tard le 29/7/2010. Tous les actionnaires ont répondu à l'appel. Donc داروا l'appel du deuxième quart فوقاش في le 14/7. غادي نمشيو نديرو الاخر l'écriture نتاع l'appel de l'apport. شنو كنديرو فاش كنديرو لابيل دو دوزيام كار ولا دو تروازيام كار ولا دو كاتريام كار؟ شنو كنديرو في الدي بي 34/62 اللي هو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. ها حنا واحد الاخر واحد لابارتي من الكابيتال رانا درنا لها دابا لابيل مي مازال ما درنا لها الفيرسيون اللي هي شحال 34/62 اللي هي شحال 1/4 من الكابيتال والنيميرير لي زابور والنيميرير اللي هي 500,000 2 مليون اللي هي توتال تاع لي زابور نيميرير فوا 1/4 تعطيك 500,000. في الكريدي شنو كنديرو 11/19 اللي هي اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي. هذيك لابارتي نتاع الاخر اللي كنا درناها هنا في الاخر اللي كنا درناها هنايا في الدي بي اللي هي 11/19 اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي ما كنا مازال ما درنا لها لابيل. دونك كل ما نديرو لابيل نتاع واحد لابارتي منها غادي نانيليوها. شحال درنا لابيل دابا دي دوزيام كار اللي هو شحال 500,000 درهم. دونك غادي نانيليو منها 500,000 درهم. دونك بلاصه دابا في ديك 11/19 في السولد غادي يولي فيها غير 1 مليون ماشي كاع 1,500,000. دونك فوالا احنا درنا هنايا 500,000 اللي هي 11/19 وفي لي بيلي ابل دي دوزيام كار. الاخر غادي نديرو دابا عندنا في شنو قال لك ملي درنا لابيل دو دوزيام كار كي doit être versé au compte bancaire de la société au plus tard le 29/7/2010 donc le 25/7/2010 خصهم يديرو libération au plus tard. Tous les actionnaires ont répondu à l'appel. Tous les actionnaires جابو ديك لابار ديالهم في لا دات ما كانش شي الاكسيونير اللي دار روتار. دونك غادي نجيو تمايا في الاخر نديرو لا بنك في الدي بي غادي نشوفو المونطو اللي غادي نديرو فيها. غادي نديرو في الاخر في الدي بي عاوتاني هي اوتر كونت اسوسيي كريديتور اللي هي 44/68 وفي الكريدي غادي نديرو 34/62 اللي هي 500,000. غادي الاولى نديرو نشوفو في الكريدي شنو كان الاخر اكسيون كابيتال سوسكري ابل نون فيرسي اللي هي اللي كانت عندنا هنايا في الدي بي. خصنا باش تانيلا كنديروها في الكريدي كنديرو كونتر باساسيون اللي شحال فيها المونطو 500,000. دونك التوتال هي 500,000 حنا تانيلات. غادي يبقى لنا لا بنك شحال غادي نحطو فيها و 44/68 شنو غادي نحطو فيه. حنا شنو عندنا في لا بنك نورمالمون لو كان ما كانش عندنا فيرسمون انتيسيبي غادي نمشيو نديرو في لا بنك 500,000 مي راه عندنا واحد الفيرسمون انتيسيبي اللي هو الاخر كانوا داروا واحد لافونس. دوك لي زاكسيونير عطاو واحد لافونس ديال 300,000. ديك 300,000 فوقاش داروها في ليبراسيون تاع بروميير كار. دونك ديك 300,000 غادي تكون اكلاتي سيغ 3 كل ما دير ليبراسيون تاع شي كار ان كار تانيلي منها 1/3. دونك هاد 300,000 نضربها في 1/3 وكل ما دير ليبراسيون تاع واحد لابارتي من داك لي زابور نيميرير غادي تانيليها. لحقاش شحال علاش ضربناها في 1/3 حيت باقي لنا 3 باغ اللي نديرو لها 3 كار اللي نديرو لهم ليبراسيون. دونك داكشي علاش الاخر صافي الا عطاك شي انفورماسيون مثلا قال لك هاد 300,000 اكلاتي غير سور 2 ولا اكلاتي غير سور 1 يعني غير سور لا دوزيام كار. دونك هنايا نقسموها على 3 كيف قلنا حيت باقي لنا 3 باغ اللي نديرو له 3 كار اللي نديرو لهم ليبراسيون. كل ما نديرو ليبراسيون تاع 1 كار لو 1 كار من داك الكابيتال نيميرير غادي نانيليو 1/3 منها. دونك فين كانت عندنا في الكريدي. دونك فين غادي نجيو نديروها هنايا نديروها في الدي بي بشحال ب 100,000 اللي هو 1/3 من داك الفيرسمون انتيسيبي تاع 300,000 فوا 1/3 تعطيك 100,000. حنا فهمناها هذه هي راه هنايا في ليكزيرسيس جو بونس كان غلط. هذا اللي نونسي هذا واحد البي دي اف نتاع فيه لي زيكزامان نتاع واحد البروف في لافيكتي تاع وجده. دونك جو بونس كان فيه واحد لا فوت 75,000 حيتاش 75,000 الا جيت دير هما راهم داروا 300,000 سير 4 الوغ خصك دير غير سير 3. دونك هنايا هي 100,000.
لا بنك شنو غادي يبقى لنا؟ شنو اللي يبقى لهم لي زاكسيون اللي يجيبوه يحطوه في لا بنك؟ غير 400,000 اللي هي شنو لا ديفيرونس ما بين 500,000 و 100,000 اللي كنا نتاع الفيرسمون انتيسيبي. تبقى 400,000 اللي خصهم يديروا لها الليبراسيون، حنا درناها في لا بنك. دونك هادو هما لي زيكريتير نتاع الاخر نتاع الفيرسمون انتيسيبي. هاد لي زعما شفنا فيه فيرسمون انتيسيبي، والبارتي الاولى ديالو شفنا فيه الليبراسيون افيك روتار. دونك الله يوفق ان شاء الله، والسلام عليكم.